السلام عليكم. بهذا الفيديو راح اشرح لكم طريقة تجديد اشتراك شبكة نجوم الرابعة وانت في البيت. كل اللي عليك تسوي، مثل ما تشاهدون حاليا اني مشتري طبعا الستلايت الخاص بهم. كل اللي عليك تسوي حتى تقوم بتجديد الاشتراك، مثل ما تشاهدون هذا الريموت الخاص بهم اللي ظاهر امامكم، خلي اقربه حتى يكون واضح بال zoom. اذا تشاهدون، تضغط على هذا الزر اللي مكتوب عليه recall اللي بالاخضر، واضح مثل ما تشاهدون. اذا اضغط عليه بهذا الشكل مباشرة راح تلاحظون تظهر امامكم كل البيانات الخاصة بجهازكم، وايضا التفاصيل اللي يحتاجها فني الستلايت حتى يجدد لكم الاشتراك. فمثل ما تشاهدون هاي التفاصيل الخاصة بجهازي. فانت بهاي الحالة مباشرة تصور هاي الصفحة اللي تشاهدوها امامكم وتدزها مثلا على الواتساب الى فني الستلايت او الوكيل، واضح؟ بهاي الحالة راح تطلب عنده مباشرة انه يفعل لك الاشتراك بحسب اللي تريده، شهر، 3 اشهر الى اخره. طبعا تقدر انت ايضا تدفع عن طريق زين كاش او حسب وسيلة الدفع اللي ممكن هو راح يقول لك عنها، يعني مو لازم انه تروح له وتدفع له فلوس الاشتراك، تقدر وانت في البيت تجدد الاشتراك وبشكل سهل جدا. فمثل ما ذكرت، اذا اطلع الان مرة ثانية من هاي الصفحة، بمجرد مثل ما تشاهدون هذا ريموت، هذا الزر اللي مكتوب عليه recall اللي بالاخضر، اضغط بهذا الشكل مثل ما تشاهدون راح تظهر كل البيانات، وان شاء الله راح تستطيعون تجديد الاشتراك وبشكل سهل جدا. ان شاء الله تكونون استفادتوا من هذا الفيديو، لا تنسوني بال like والاشتراك والدعم، وانتظروني بمقاطع اخرى. مع السلامة.